ليش محتارة؟ محتارة شو أطبخ، منسف ولا حشو الدجاج مع يوغورت؟ شو بتفضل مرت عمي؟ أنا بقترح تحضري منسف، بس نصيحة، حركي اليوغورت كل الوقت على نار هادية وشوفي أمي شو راح تقول. بشهي زي اللي بعمله بالضبط. تسلمي يما، أنا اخترت الطبخة. بس قولي لي شو السر؟ فيش سر مرت عمي، بس بدك الجد يوغورت نوفا للأكل وصفة. يوغورت نوفا للأكل وصفة. ماشي، يوغورت نوفا هو الطب، بس أنا كمان.